غادي نمشيو مستمعينا الكرام دابا لاخر خبر معنا، وهذه المره غادي يكون على الفنان المصري مجدي الملقب بالفرعون المغربي، بحيث صدر اغنيه احتفالا بمناسبه عيد العرش المجيد بعنوان محمد السادس يوم عيد العرش. وتعاون من خلال هذه الاغنيه في الكلمات او في كتابه الكلمات مع الفلاح المصري، اما الالحان فكانت الحانه محمد السادس